الكحيلة الأصيلة تنومس الخيال، يشوف الخيل حدره وهو متعلي، طويل السيرة قل لك واللي يطيح يطيح، ما ترفع جبينك عوفها تولي. الكحيلة الأصيلة تنومس الخيال، يشوف الخيل حدره وهو متعلي، طويل السيرة قل لك واللي يطيح يطيح، ما ترفع جبينك عوفها تولي. شل بجيتك وجيت الحاجوز، إذا مو أول المفزاع توصل لي. شل بجيتك وجيت الحاجوز، إذا مو أول المفزاع توصل لي. اللي يسولف بالشجاعة ويحكي بالأمجاد، كون ويا السوالف فعل يثبت لي. أنا ربات المحاكي ومصدر الديوان، أكمل للي يقصر ما يكمل لي، وصيد الطايرة وما دور اللي يسولف بالشجاعة ويحكي بالأمجاد، كون ويا السوالف فعل يثبت لي. أنا ربات المحاكي ومصدر الديوان، أكمل للي يقصر ما يكمل لي، وصيد الطايرة وما دور البلباع، أصيد الطايرة وما دور البلقاع، ويمد الزمر هرفوف طاح لي. ايش تحكي لي بعد حتى اقتنع بالصار؟ بعيني ولا بشر عنها يسولف لي. آلاف البشر بسبايكر مذبوح، مناظرهم عجيبة وجننت عقلي. بسم الله أكبر تذبح الإنسان، شاوين الإسلام اللي بيه تحلف لي. ايش تحكي لي بعد حتى اقتنع بالصار؟ بعيني ولا بشر عنها يسولف لي. آلاف البشر بسبايكر مذبوح، مناظرهم عجيبة وجننت عقلي. بسم الله أكبر تذبح الإنسان، شاوين الإسلام اللي بيه تحلف لي. لو أنك صدق مسلم ذيك غزة تصيح، دراوين جهادك ليش ترجع لي؟ يا دين التمثل وبي تقص الراس، مكشوفة أوراقك لا تمثل لي. يا دين التمثل وبي تقص الراس، مكشوفة أوراقك لا تمثل لي. اللي يحب هذا الوطن خلي يطرد الإرهاب، مو يخفي الحقيقة ويجي يظلل لي. اللي يحب هذا الوطن خلي يطرد الإرهاب، مو يخفي الحقيقة ويجي يظلل لي. مو طول اللحاية تحدد أهل الدين، ولا يشوي لقصته وقال ويصلي. أكو بعض اللي يحب هذا الوطن خلي يطرد الإرهاب، مو يخفي الحقيقة ويجي يظلل لي. مو طول اللحاية تحدد أهل الدين، ولا يشوي لقصته وقال ويصلي. أكو بعض اللحايا بيوت للشيطان، بس فتوى الكفر والذبح تطلع لي. أكو بعض اللحايا بيوت للشيطان، بس فتوى الكفر والذبح تكتب لي. راعي الدين عرف اليامر بمعروف، مو يفتل زمرته وحللت كتلي. الخلصة وكل ولدها بذبح وبتفجير، صبرها بي وبتقول مو مثلي. الخلصة وكل ولدها بذبح وبتفجير، أصبرها بي وبتقول مو مثلي. بكثر ما عذبت بولاد ملك الموت، انسدت شهيته وقام يعزل لي. الخلصة كل ولدها بذبح وبتفجير، أصبرها بي وبتقول مو مثلي. بكثر ما عذبت بولاد ملك الموت، انسدت شهيته وقام يعزل له. أنا اللي قدمتهم للوطن قربان، وبقيت بلا ولد من دون كل حل. عار على العقل داعش تدوس القاع، عار على الزلم داعش تدوس القاع، وتدنس شرفها وينذبح طفلي، وتنزف العفيفة المثل هيك شكول. إذا نشدك عليها شلون شتقل لي؟ تنزف العفيفة المثل هيك شكول، إذا نشدك عليها شلون شتقل لي؟ باكر من يصير الولد شو تسمي؟ ابن هذا اللقيط اللي يذبح بأهلي. عار على الزلم داعش تدوس القاع، وتدنس شرفها وينذبح طفلي، وتنزف العفيفة المثل هيك شكول. إذا نشدك عليها شلون شتقل لي؟ باكر من يصير الولد شو تسميه؟ ابن هذا الأفغان اللي يذبح بأهلي. ثلثين الولد يطلع ترى على الخال، إذا 10 بهاته شلونه يطلع لي؟ ثلثين الولد يطلع ترى على الخال، اذا عشر ابهاته شلون يطلع لموسل على الكرامة وتنشره وتنباع، ولكن للغزا على القوم يكسب لي. موسل على الكرامة وتنشره وتنباع، ولكن للغزا على القوم يكسب لي. دقومه ويا عمام قومة اهل جبور، تحت جدم الدواعش نارهم تصلي. وتاريخ المشرف كتبته جغيفات، بحرف نور قام يسطر ويملي. صبرا صبرا يا وطن، والعيد هذا العيد، لزف لك عرس تكريت موصلي. وشد لك الراية من مضيف عبيد، قبل طبت المضيف وتلقى المهلي. وحوس يم عمام العزة هوسة غيظ، وخل الزلم والنسوان تفزع لي.